السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم هذا الطرياس عين وحاجب كيجي زوين بالضرس المغلف. دابا الضرس المغلف كيجي زوين، كيجي في منتج خدمته في جلابه ديال ورقه العنب. كنطلبوا لي البنات وقلت علاش لا غادي نصوروا لكم، ولكن بطريقه اخرى، هي بطريقه ديال الضرس المغلف. ان شاء الله غنبداو دابا. انا هكا كيجي غزال وزوين وراقي، يعني بالنسبه للقفطان ولا جلابه ولا تكشيطه يعني ديال الحضور. تبغيش يدريس تيكون شويه عامر ويكون كبير، هذا كيجي زوين وكيجي راقي. غنبداو بسم الله. انا الضرس كنخدمو بربعه ديال الشعرات باش كيجي واقف، العكس ديال الخدمه ديال القلبيه كنخدمها بثلاثه الشعرات. هنايا كنخدم 4 الشعرات باش كيجي الضرس كيجي واقف. هنايا عندي البرا كيف العاده نمره 5. يعني بسم الله غادي نبدا. هنايا غادي نخدم حبكه وخدمه في نفس الوقت. بسم الله. نثبت الخيط في الثوب، نضرب الغرزه الاولى الثوب وندوز عليها حبكه هكا. يعني الخيط عندي على هاد الشيء هكا، واحد، ونزيد هنايا غادي نضرب 5 ديال الغرزات بالحبكه. واحد، جوج، 3، 4، 5. هنا غادي نبداو الضرس. هنا دري السنينه ديال واحد، هنا غنبدا نزيدو سنينه اخرى. ديما سنينه كنديرو 3 ديال اللويات باش تجي واقف، 2، 3 كيجي الضرس واقف هكا. كنضربو هنا هاد العوينه هادي، 1، 2، 3. هنايا غنجيو لهنا ندورو عليها هكا، نجيو لهنا كذلك ندورو عليها هكا. السنين ديال الضرس ديال 2 حتى جا خدمتو معاكم. هنايا غنديرو ديال 3، من سنين اخرى 3. غادي نجي لهنا على الجنب 2، 3 هنا. نضرب هنا قدر الراس هنا، ندوي على هاد السنينه، وهنا غادي نغلفو الضرس ديالنا. كنغلفو هنا، كنجيو في هاد الغرزه هادي كندخلو الخيط هكا 3 المرات وكنضربو هنا. كيجي كنضربو هنايا غرزه ونحبكو عليها. عوض ما نخدمو الحبكه هي الاولى ونخدمو نعاد باش نديرو فوق منها الضريس، تجي حبكه وضريس في نفس الوقت بلا ما نبقاو نعاودو في الخدمه. كتجي ضريس زوين وسهل يعني راقي. 3 تيجي درس كبير ديال الحضور. 4 هي 5. نجيبو الخيط ندوزو مع هذا الراس هكا السنينه، وغادي نجيبو لهنا نمتيو الخيط ونجيبوه هكا باش يجي الضرس واقف. نجيو فوق منه غادي نخدمو غرزه فوق منها حبكه، يعني نديرو الحبيك
هكا ونحبكو فوق منه. نضربو عاود غرزة، نديرو 8 ديال الغرزات بالحبيك، 2 3 4 5 6 7 8. كندوزو للجهة الأخرى كذلك غنديرو حتى هي 8 ديال الغرزات بالحبيك، كذلك هي غرزة من الحبيك، هي 2 3 4 5 6 7 نتمنى يكون واضح ليكم حيت انا خدامه ونسيت راسي مع الكاميرا، نسيت. ثمانية. دونك هنا كنضربو هنايا في الثوب وندخلو الخيط هنايا واحد شويه ونخرجو باش نعاودو نخدمو به. هنا نجيب خيط اخر هنا غادي نثبت الخيط وغادي ندير طريس سنينات ديال واحد. هنا غادي نلوي 1 2 3 هكا كذلك 2 3. يعني كيبان لكم 3 الخيوط فوق الابره، 3 ديال الخيوط. جبدو مزيان باش يجي الضرس واقف هكا. ممكن انك تستخدم هذا الطريس، ممكن انه يتخدم بجوج الوان حتى هو غادي يجي زوين. يعني دير سنينات في لون تخدم هكا، تخدم الحبكه هادي وهاد الضرس هذا تخدم في لون وهاد السنينات يتخدموا في لون اخر، هي غادي يجيو زوينين. ايوا دابا هنايا كنمشيو مع ديك الحبكه كامله حتى كنساليوها. هي 1 2 3 هكا. بعد ما ساليت سنينات الطريس هنايا غادي نجي نضرب هنا في الثوب هاد الخيط باش خدمت السنينات غادي نخدم بيه عاوتاني هاد الطريس المغلف هنايا هكا.
واحد، طريس ديال واحد، اثنين طريس ديال جوج، هنا كنزيدو سنينات عاوتاني اخرين معاها، سنينة واحدة اخرى كنضربو في هاد الجنب هنا، كنضربو عاوتاني هنا نجيو لهنا، كندورو على هاد الراس الفوقاني، السنينة الفوقانية، وهنايا كنغلفو الضرس ديالنا، كنغلفو هنا جوج، ثلاثة، كنثبتو هنا. ديما هاد باش خدمنا هاد السنينات كنخدمو هاد الضريس المغلف، هذا غادي ندفنوه هنايا، وهذا باش خدمنا في الاول باش خدمنا هذا الضريس نهزو عاوتاني غنخدمو به، وغادي نديرو عاود خيط جديد ونديرو به الضريس. هكا غادي نكملو. غناخدو الخيط الاول غنخدمو به عاود الضريس، غادي نخدمو ديريكت هنايا واحد حبكة، الغرزة الثانية نحبكو عليها، دونك غنمشيو 5 ديال الغرزات بالحبيك، 3 4 هنايا 5. مبغيتش نزرب الفيديو باش ما يمشيوش لكم هكا شي لقطات اللي غادي تقدروا تستافدوا منهم. هاد الدريس ديال واحد صافي، هنايا وصلنا لهاد الخيط غنقطعوه، الدريس ديال جوج، غادي تسالي لي الحرير. انا غادي نضرب بشويه ديال الحرير باش نكمل معاكم، نرجع نكمل معاكم التصوير حيت الحرير سالي ليا هكا. هنايا غادي ندفنو الخيط وغادي نبداو بخيط اخر جديد. رجعت معاكم هنايا غنكملو، غنضربو غرزة هنا نثبتو الخيط، في نفس الوقت غادي نخدمو على داك الخيط الاول هنا هكا. هذا كنشدوه هنا بيدينا كنجروه باش ما يمشيش معانا. هنايا واحد جوج ثلاثة، هنا كنضرب هاد الغرزة اللي هنا كندورو على الراس ديال السنينة، وكنجيو لهنا كنغلفو هاد الضرس هنايا، كنثبتو الخيط كنضربو غرزة وكنحبكو عليها، غنمشيو ب5 ديال الحبكات، واحد جوج ثلاثة،
4. نمشيو هنا ونجيب باش يولي عندنا الخيط غليظ، يبقى الضرس فيه واقف. كذلك غادي نضرب ونحبكو. ثمانية ديال الحبكات نكملهم ونرجع معكم. هنا رجعت معكم. هنايا غادي ندفنو هاد الخيط هنايا، يعني القياس اللي غادي نديرو فيه هاد السنينه هادي هنا النيت، وهنايا غادي نبداو الطريس ديال واحد. كنثبتو الخيط هكا. هنايا غادي نديرو سنينه ديال واحد، كذلك هنا. نستمر هكا نكمل ونرجع معكم. صافي غادي نستمر بحال هكا باش نسالي الكمامه ديالي. كنتمنى ان شاء الله الدرس ديال اليوم يكون مفيد ان شاء الله، ونكون وصلت لكم المعلومه ووصلت لكم الطريقه ديال الخدمه ديال الدرس. غنستمر انا بحال هكا كما هاد الكمامات ديال الاخرى، يعني عين وحاجب. هاد الدرس ديال عين وحاجب وسط منو سنينه هكا في الدرس المغلف حتى كنسالي ان شاء الله هاد الكمامه. شكرا على المتابعه ديالكم. كنتمنى ان شاء الله ما تبخلوش عليا بلايك وكومونتير وابوني بالنسبه للناس الجداد. دمتم في رعايه الله. السلام عليكم.